كمان يلا. خدي خدي هي شيء. يعني أمطار غزيرة الآن، غزيرة والله الأمطار يا جماعة. يمكن الصوت ما تسمعوهوش، يعني يمكن المايك ما يقدرش يعزل صوت عن المطر اللي هو بيضرب بالخيمة، بس يعني لازم تكونوا تعرفوا وتسمعوا وتحسوا بالأجواء اللي بيعانوا فيها اللي ساكنين في الخيام. ليان صحيت يا جماعة، يعني صوت المطر أزعجها. ليش صحيتي؟ نعم؟ صوت ايش؟ طبعا ليان صوتها يعني هيك، هو صوتها بالعادة واطي، يعني مش عالي صوتها، بس هي بتحكي لكم صحيت على صوت المطر، شكلها هتصحي اخوها كمان. هذه الاجواء. هاي ليان، وين يا ليان؟ هذا وضعنا وهذا المنخفض الجوي. تعال يا ليان، هاي ليان. ايش؟ وين رايحة؟ ليان بتحبش تقعد في الخيمة، راحت طلعت. أجواء غيوم ومطر، وأنا طالع على الشغل. هاي الأجواء من خلفي. بحيرة. هذه المدارس، شايفين هذه المدرسة، والمدرسة عبارة عن خيام. هي أكاديمية الأمل. جماعة هذا الليان بديش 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 بديش. طيب هذا الأجواء، وهاي ليان. بدك ايش؟ طب إذا أعطيتك شكل ايش تعطيني؟ طب إذا أعطيتك شكل، وقف ارجعي. طب إذا أعطيتك شكل ايش تحكي لي؟ ايش تحكي لي؟ يعني بتحكي لي بحبك إذا أعطيتها الشيكل، إذا ما أعطيتها الشيكل مش حتحبني، صح؟ بحبك. طب بشيء لو ما أعطيتك الشيكل بتحبيني ولا لا؟ بحبك. طب خلص خذي هاي الشيكل. كمان يلا. خذي خذي هاي الشيكل. خلاص؟ طبعا يا جماعة. كمان كمان كمان. ايش؟ كمان. طب هاي اعطيتك 50 شيكل. هاي كمان شيكل. لا لا لا. طبعا هذا المخيم، وهاي ليان طلعت من المخيم. وين رايحة؟ وين رايحة؟ طبعا يا اخوان بعد ما اشترينا وجينا، هاي بدها لقيتي فقرة تجهيز الاكل، وهدول طلعنا لهم كل الالعاب. يعني الالعاب اللي عندنا ايش هم بيكونوا عبارة عن ايش؟ زي هيك لعبة، زي هذا ابصر ايش لعبة، وهذه كهرب بيلعبوا فيها، بتسلوا، مغناطيس. يعني هاي الالعاب بغز هيك بتسلي الاطفال. وغلط هاي هذا ايش قاعد بيلعب؟ بيلعب بالقفل. يلا خذ العب يا حبيبي، مبسوط، مبروك عليك القفل. هاي سكر السبابيك. هاي الرصاص. هاي سكرنا السبابيك، وهذا سكرنا باك، وسكرنا باك، سكرنا سدس، وهي سكر. هاي هذه وهذه. هذا الحيوانات من اجل اجل بدي اطلع خيمة. ايوه مشيها، خليه تيجي عنده. حزين محمد. لين لمسته لين. طب هاي اجواء الخيمة يا جماعة، هاي الروف تبعنا، هاي السقف. ايش بتعملي؟ خبطتيه؟ بطلت احبك يا لين، ولا بدي اخذك معي، ولا حاشتري لك ولا اعطيك حاجات. تعال يا حمود بابا، تعال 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 تعال. انا مش ححب ليان. زعل حمود خلص راح. هاي الكورة، هات الكورة. ايه راح يوك. ايش بيعمل؟ ايش بتعمل؟ ايه ايش بتعمل؟ ايش بتعمل؟ ايش؟ ايش بتعمل؟ طبعا يا اخوان وقت الغروب، غروب فطرنا الحمد لله. وهي حمود طبعا خلص المنخفض والحمد لله.